اللي حررتوها انتم، شنو شعوركم هم يحتفلون وهاي الكنائس اللي انتم حررتوها؟ والله يزيدنا فخر، احنا هم اهلنا، واحنا اي واحد واي مواطن من الشعب العراقي نقول له تونس والف عافية عليك، احنا اخوتكم بالساتر، واين ما يكون احنا وراهم وراهم وراهم. تحية توجه لكم المسيح بالاعياد ميلاد. والله ان شاء الله كلهم دورة السنة ان شاء الله عليكم بالافراح وبالاهاني، واحنا اخوتكم ان شاء الله، واللي يصيبهم يصيبنا، واحنا خدامكم، واحنا نشكركم المصورين قاعد تجون ويانا وبهاي السواتر وبهذا البرد وبهذا الطين وبهذا التعب، هم انتم لو ما انتم احنا هم ما بعد شو اقول لك، وهذا الحشد هي هاي كذا. اذكر عائلتك انت؟ والله مو بس اذكرها، اذكرها ويخابروني وقاعد اخابرهم، والحمد لله والشكر ما طول هم بخير وامان احنا هم بامان وبخير. اطفالك يخابرونك؟ والله دائما يخابروني خطيه رايس، والله شو نسوي، الحمد لله والشكر، وين ما تصير. تخليكم اطفالك؟ ان شاء الله العراق هاي عبرت العراق ان شاء الله. انا حن على الشعب العراقي، هاي دمعة الفرح والله مال الشعب العراقي، والله العظيم الا نحررها يا الله، ما نكف احنا وجهالنا وابانا كنا جاهزين للحشد بنداء السيد علي سيستاني على الراس، تاج على الراس. هاي دموعك دليل على صدق نيتكم ان شاء الله، نيتكم صادقة تحرير العراق. والله ان شاء الله تحرر، ان شاء الله تحرر، ما بقى عندنا الا القليل، ونتحمل كل شيء، بس بحيث نريد العراقيين يرتاحون، ان شاء الله يرتاحون.